السلام عليكم الدراري. Donc غنتسناو رجاء دابا. مزيان. الرجاء، حاول ان تتكلم بالفصحى. يا ولكن انا راه ما كنتكلمش بالفصحى، اسمحوا لي وصافي. Recherche de produits GCC. مصر يمكن كتسجل دابا. تحياتي من ليبيا. تحياتي الدراري كاملين من جميع البلدان. ال cross sell وال upsell في Dropify، je pense soit غادي تبابليا هاد السيمانة ولا السيمانة الجاية ان شاء الله. نتسنى غير رجاء وسميتو هضر لينا على احسن وسائل الدفع. OK رجاء. دابا احسن. دابا عندي تقريبا واحد 15 دقيقة او 14 ولا قلت لك 14، 15 ل 20 دقيقة باش نجيب بنتي، ومن بعد المهم الناس اللي كيتابعوني خليكم مع سي يوسف الا كنتي باقي زعما تقدر تشرح لي اكثر، mais انا عندي واحد 15 دقيقة ان شاء الله. OK ما عرفتش واش نقدروا نكملوا من بعد راه. OK دابا هضرنا على من بعد يمكن نرجع، حيت انا بزاف ديال الناس اللي متبعيني plus intéressés على هذا الشيء ديال الخارج، donc من بعد الا بقيتو معايا غادي نشرح لكم داكشي en détail. Donc هذا business model. دابا la plupart وشفت بزاف عندك انت رجاء كانوا كيسولوا على FBA، Amazon FBA business model مزيان. بعدا راه اسمحي لي بعدا نرجع Saudi Partner. هذا ال plan هذا راه plan، ولكن راه تقدر هما نيت تقول لهم انا بغيت نخدم بغيت نخدم مثلا هادو اللي كيشارجيو التليفون، ويمشيو هما للشينوا يشريو لك مثلا، كتقول لهم بغيت 100 بياسه وبغيت نخدمها في السعوديه، يمشيو يشريوها لك من السعودية ويجيبوها لك، يديوانيوها وكلشي ويحطوها عندك. دابا la différence، حيت هذه القضية هذه هو اللي كيقولوا في Amazon FBA، la différence ما بين Amazon FBA والتجارة الالكترونية مثلا في الخارج، هادشي اللي كنديرو حنايا، c'est que التجارة الالكترونية في الخارج قبل ما تكوموندي هذا المنتوج وتخلصو كتقدر دير ليه الاشهار، دير المتجر ديالك ودير الاشهار وتطلق ليه الاشهار وتشوف واش كاين طلب ولا لا على هذاك المنتوج ديالك، بشحال كتقام عليك هذيك الشريه اللي قلت لك قبيلة، هذاك ال cost per purchase بشحال كيتقام، واش مزيان واش مسلكك ولا ما مسلككش. OK une fois كتكونفيرمي هادشي كتجيب produit اللي normalement خصو يخدم. FBA، Amazon FBA ما تقدرش تيستي المنتوج، كتشوف غير ال data ديال AMZScout ولا شي حاجة كتقول هذا ال produit خدام مزيان donc اجي نجيب منه، فهمتيني؟ وكتجيب منه. La différence عاوتاني ما بين هذا الموديل وهذا ال FBA، فهذا الموديل هذا كتخدم مع شركات، دابا la plupart ديال الشركات اللي كيديروا هادشي مغربيات. OK peut-être حنا عندنا un avantage، c'est que حنا عندنا Saudi Partner هونغ كونغ، عندنا بيرو تما. Donc هذا المنتوج هذا الا مشيتي انت شريتيه في علي بابا يقدر يصيفطوا لك بحال هكا خوه، يقدر يصيفطوا لك صغيور، يقدر يصيفطوا لك شي لعبه انت ما فكرتيش فيها، فهمتيني؟ وفكرتيني واحد القضية، كنت كتفرج في وحده في يوتيوب، وهي اش دارت؟ هي اوردرات مع شي حاجة من الشينوا، واوردرات كرسي زوين، قالت لك هذا الكرسي زوين ونجلس عليه، وهذا ملي جاها كرسي لعبه. جاها صغير. راه كنت شفتها حتى في واحد هذا ال plan دابا ديال ال quality check كنقولوا ليه حنايا. باش تختار le bon produit عندك. كنعطيوه لك حنا في الشينو. كتقول لي دابا هذا la plupart ديال الدراري، دابا انت غتقولي لي، غنقول لك Bank Power، غتقول لي OK بشحال، ولكن ال spécialiste يقول لك شحال من امبير، شحال كيشد هذا ال Bank Power، واش فيه USB-C و USB ولا غير USB-C، واش فيه مثلا هذاك سميتو يقدر يشارجي التليفون غير تحطيه عليه ويشارجي التليفون ولا لا، فهمتيني؟ دابا l'équipe عندنا حنايا كيقول لك بحال هكا، كيقول لك راه كاين هذا وكاين هذا وكاين هذا وكاين هذا، كاين هذا غالي، علاش؟ ماشي زعما داكشي غير vague، تقدر تصيفط شي حاجة زعما اللي خايبة في الاخر. غالبا شنو كيوقع، انا ملي كنشوف شي مرات في الميساجات كنتي حنا ديال ال sourcing، كنتي غتقولي لي بغيت هذا، غيقول لك ودي هذا خو اللي صيفطتي لينا في ال lien هذا داير 50 دولار، ولكن راه كاينه خوه نفس ال plan ما فيهش هاد Anker، راه غيتقام غير 30 دولار، c'est le même، نفس l'usine، غير هذا brandé عند brand معروفة Anker، فهمتيني؟ بزاف ديال البلانات اللي باش تجيب انت produit مزيان وتجيبو رخيص، وحنا كنشريوه كنقلبوه ياك ما فيه شي مشكل، حيت انت مثلا الا كومونديتي produit من علي بابا، من الشينوا directement الميريكان، الا لقيتي فيه problème ولا لقيتي فيه مثلا شي مشكل، غادي ما غاديش تقدري ترجعيه لهم من الشينوا وترجعي فلوسك. حنايا لا، حنا الا شريناه في غوانزو، صيفطوه لينا في غوانزو نيت ولا في شي بلاصة اخرى، كتوصل السلعة كتقلب. Donc هذاك ال manufacturier ولا هذاك اللي خدينا من عنده السلعة ما غاديش يعطيك n'importe quoi، فهمتيني؟ غادي غالبا يصيفط لك السلعة مزيان. يعني ما عارف راسو ان الا شي حاجة ماشي هي هذيك غترجع، غيخسر، غترجع ليه زعما، كيدير حسابه. Exactly. Donc غالبا كتجيك سلعه مزيانه كاع. L'avantage عاوتاني بين امازون FBA والتجارة في الخارج، c'est que امازون FBA خاصك تشري سلعه، تخلصها لهذاك علي بابا وتشوف واش توصل السلعة ولا لا. دابا مثلا Saudi Partner، في الاول هذيك السلعة ديالك، اول سلعه غتشريها معنا، كنقولوا لك هاد السلعة غتقام عليك ب 1000 دولار، OK، غنشوف واش انت كتعرف تبيع، وريني مثلا المتجر ديالك ونشوف ال results ديالك. اذا بنتي لي راك انت عارف شنو كدير، انا غنخلص لك اسيدي 500 دولار، عطيني غير 500 دولار حتى توصل السلعة وتبدا تبيع فيها، عاد باش انا ناخذ 500 دولار ديالي. مزيانه، كتقول لي مزيانه. واحد القضية اخرى، ملي كتبدا تسكيلي، حيت انت دابا غتجيبي هذا، من بعد غتبغي تجيبي les écouteurs، تطور. من بعد غتبغي تجيبي ال casque، فهمتيني؟ انت دابا خدمتي معنا مثلا، خدمتي في Saudi Partner مثلا هذا ولا جبتي هذا، دابا في الاول غالبا غتجيبي 100 حبه، غتجيبي 100 unités للسعوديه، غادي يخدم لك مزيان. غتقول لي انا بغيت نشري 300 unités، ولكن ما عنديش budget ديال 300 unités، حيت 3000 دولار هذيك. انا هذيك 1000 حبه، 100 دولار اللي 100 حبه اللي بعت، يلا خلات لي مثلا 500 دولار، يلا عندي دابا في ال total 1500 دولار. كنقول لك اودي ال stock الثاني ديالك، هذيك 300 حبه، انا غنجيبها لك كلها من عندي، حيت tu as déjà tu es capable زعما de ما كتبولشيتيش، راه عارفه كيفاش تخدمي exactement. وتقدري من بعد عاوتاني في نفس الوقيته نيت انت راه باقي كنتسالك، هذا باقي جاي، تقول لي راه لقيت واحد ال produit اخر، هذا ال casque راه مزيان، راه تيستيتو في الكويت. كنقول لك OK، انا نشري لك هذاك ال casque حتى هو حتى يوصلوا تخدمي وتبدا ديري فيه فلوس، عاد باش انا ناخذ الفلوس ديال السلعة ديالك. OK، لا، ال plan دابا c'est que نقدر نجيب لك هذاك المنتوج من فلوسي ونحطو لك في الكويت، وانت تسد لك فيسبوك وتسد لك داك الشيء، ولا تزاد عندك بنيته ولا ولد ولا شي حاجة وما تقدرش باقي تخدم كاع هادشي، فهمتيني؟ غتقولي لي يوسف، انا شري هذيك السلعة ما نقدرش نخلصها لك. كنقول لك y a pas de problème، حنا هاد السلعة فين غادي، شنو غنديروا لها؟ نحطها في marketplace، غيبيعها هذاك اقل ديال السلطة ما عندوش فلوس السلعه، غطلع عنده غنقول ليه شتي هذا، ها هو ب 10 دولار، راه عندي stock في السعوديه، عندي 100 حبه مثلا في السعوديه، فهمتيني؟ Donc حنا ال produit كنحاولوا ما يمكن انك ما تجيبش produit لا علاقه، حيت انا كنشريه معاك، donc خصني نشوف ال produit، نشوف واش عليه الطلب، واش انت كتعرف تبيع. الا قدر الله انت وقعت لك شي حاجه، ما بقاوش عندك الفلوس باش تخدم، ما بقاش عندك شي tool، راه انا ناخذ عندك. بغيت. انا je لا، بغيت نسولك واحد السؤال، انا دايرة البال مع خاصني نجيب بنتي دابا شويه. سوليني. قبل ما ننسى، مثلا نفرض انا ساكنة في ميريكان، شيكاغو، بغيت نحل نكري من عندك حانوت Dropify، حيت قلتي نتايا c'est possible، ياك؟ C'est possible. La seule chose دابا اللي je pense on va la lancer في افريل هي دابا Dropify مديوره، حنا درناها باش تخدم بها ال e-commerce، ال cash on delivery. يعني واحد مثلا كيخدم السلعة ديالو في المغرب local يقدر يخدم بها، واحد خدام في الجزائر كيبيع السلعة ديالو local يقدر يخدم بها، واحد في المغرب ولا في امريكا ولا في اسبانيا ولا في جنوب افريقيا بغى يبيع في الخليج يقدر يخدم بها. واخا انا كاينه هنا. Donc انت في شيكاغو بغيتي تبداي دابا، aucun problème، كتمشي تحلي compte في COD Partner، كتسجلي، COD Partner غيقول لك عطيني ال passeport ديالك ولا la carte nationale ديالك ولا شي حاجة identité. علاش هذا السؤال؟ ال ID ديالك علاش؟ حيت بيني وبينك y a des transactions financières، حيت انت غتصيفطي ليا peut-être شي فلوس، هذيك 50% ديال ال stock، انايا كل سيمانه خصني نحط لك الفلوس في البنكه ديالك، donc خاصني نعرف شكون انت. الا جات عندي les autorités غدا مثلا ولا غير البنكه قالت لي انت علاش كتبقى تحول لهاد الرجاء كل سيمانه ولا ما دير، هاي ال contrat de service، ها ال ID ديالها، ها البنكه ديالها، راه هاد السيدة راه seller عندنا، راه كتبيع بطاطات، كتبيع ال products ديالنا، كنعطيها une commission. حنا كنسميوها une commission غير pour faciliter، حيت انت هذاك ال produit اللي غادي يوصل لهذاك السيد، في الاخر حيدوا الثمن ديال ال produit، حيدوا الثمن ديال ال call center، حيدوا كاع ال fees، غيبقى لك واحد الربح. حنا كنعتبروها هي ال commission ديالك من net profit ديالك. Donc تقدر تخدم من اي بلاصة في العالم، نقدروا نترونسفيرو لك الفلوس لاي بلاصة في العالم à part البلدان اللي restricted. سوريا، شي حاجه. ايران، كوريا، اش دارت؟ كوريا الشماليه، فهمتيني؟ كاين واحد la liste. I know. لا لا، حيت يقدر صراحة المغاربة ما كاينش في هاد الدول، ولكن كاين واحد la liste ديال الدول اللي restricted، ولكن ديك la liste je pense فيها خمسة ولا ستة الدول ما نقدروش نصيفطوا لهم فلوس، ما نقدرش حتى نخدم معاك، ما تقدريش تكوني seller عندي، فهمتيني؟ الا طلعت عندي الاوراق ديالك je peux pas، حيت sinon يكون عندي problème. Perfect، alors c'est possible، حيت انا ما نكذبش عليك بغيت نبدا، يعني قلت après هاد le live صافي نبدا شي حاجه، something، يعني شي الانسان يبدا شي حاجه. فهادشي علاش سولتك. نبداو نبيعو في السعودية دابا حتى يسهل الله. ان شاء الله. يقدر الواحد دابا اللي بحال دابا انت يا رجاء اللي ما عندكش problème ديال ال budget، ماشي ما عندكش problème ديال ال budget، عندك 10 مليون ولا 20 مليون، ولكن عندك 500 دولار. صح، بالنسبة لهنايا يعني شي حاجة اللي à la portée زعما. Okay، بزاف الناس، واحد موظف، مهندس ولا شي لعبه، غيقول اجي هاد 40000 ريال عوض ما نشري بها مكانه نتبعصص على صحابي ولا شي plan ولا شي sac بالنسبة للبنات ولا I don't know ولا نخرجوا مثلا ولا شي لعبه، هاد 40000 ريال، 50000 ريال، اجي نتيستي بها هاد القضيه، غنشري nom de domaine ب 1000 فرانك، غنشري هذاك، نشري مثلا هذا ال plan ديال تشري في Dropify. كما قلت لكم راه ماشي nécessaire دابا، nécessaire غير باش نعطيوك حنا l'accès لل product catalogue، البرودويات اللي حنا في ال COD Partner، فهمتيني؟ حيت دابا واحد الاشكال اللي عندنا في ال COD Partner، علينا واحد الضغط incroyable، كل نهار كيتقيدوا 300 واحد. هذيك 300 واحد ما نقدرش نجي ندير دابا approve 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 approve. خاصني نشوف المعلومات ديالك واش هما هذوك ولا لا، نشوف هذاك ال passeport ديالك ولا ال trade license الا كنتي شركه، نشوف المعلومات ديال البنكه ديالك. نسولك واحد السؤال. واش تقدري تخدمي في السوق ولا لا؟ Oui. المهم خاصني دابا مثلا انا بغيت نتقيد معاكم، غنمشي ال lien عندك في ال profile Dropify، ياك؟ تماك فيها حتى COD Partner الا بغيت نتسجل. كاينين في ال profile ديالي، كاينين، تقدر دير غير في انترنت www.dropify.shop ودير www. السؤال الثاني، الا بغيت نحط دابا المهم درت واحد التغيير بسيط في الكنية ديالي الرجاء، المهم بقات دابا رجاء مصطفى، alors كاع ال IDs واي حاجة كانت عندي قبل يعني تلغات، ولكن عندي الجنسيه فيها السمية وهذا، كتقبلوا زعما كاين غير الورقة ديال هذا؟ Okay. Pas de problème، خاص تكون غير شي ID، شي ورقة حكوميه، والسميه ديالك matcheuse هذاك ال ID ديالك، وال bank method ديالك، مثلا تحط فين بغيتي نبقاو نصيفطوا لك الفلوس، خاص تماتشي، خاص ال compte ديالك يماتشي ال ID ديالك، يماتشي البنكه ديالك. صافي، من بعد كتمشي ل Dropify، كتحل ال store ديالك، كتاخذ كما قلت لك سميتو بشي 6 دولار. كيفاش دير المتجر وكيفاش تقادو داك التخربيق، كاين بزاف ديال les vidéos في la chaîne ديال Dropify. كيفاش تخدم store de partenaires، كاين بزاف ديال les vidéos كيفاش تخدم store de partenaires في la chaîne ديال store de partenaires. وكما قلت لكم، كاين بزاف ديال الدراري كيدخلوا en détail، حيت هما كيخدموا تجارة الكترونيه، كيبدا يتيستي هادي وكيقول لك هادي نبدلوا هذا، راه كاين بزاف ديال les vidéos في يوتيوب. Donc c'est ça. الا عندك شي اسئلة رجاء بالخف قبل ما تمشي، قوليهم لي بالزربه. الصراحة this اول حاجة بغا نقول لك شكرا بزاف انك قبلتي الدعوه، دابا انا وليت انا الضيفه عندك. ثاني حاجه، غير عافاك الا كان ممكن، الا قدرتي هاد la partie من ال live تخليها مسجله باش نقول للناس اللي بغى يكمل ال live يكملوا عندك في la page، si c'est possible. بالنسبة للاسئله، ما كنظنش عندي اسئلة now، لانني كان من الصباح كناخذ زعما des points. واخر حاجه، كنتمنى ان شاء الله، المهم الا كان شي حاجة جديده، شي حاجة غيستافدوا منها الناس، نقدروا نديروا live عاوتاني في الوقت اللي مناسب لك. انايا عندي واحد القضية رجاء، عندي واحد الحاجة exception، غادي نعطيك l'accès لل store de partenaires، mais une fois تقيدي صيفطي لي الايميل ديالك، غنعطيك 3 mois pro subscription free، ونعطيك subscription Dropify 6 months free، ولكن توعديني تبداي، وهاد تبداي حاولي ما امكن تسجليها، ريكورديها وبارطاجيها، حيت la plupart انا ديال ال contenu اللي كنشوف كيكونوا دراري، فهمتيني؟ حاولي تبارطاجيها، surtout كنتي مبتدئه. واذا كانت عندك شي question في اي بلاصة سوليني، فهمتيني؟ انا غنحاول حتى نعطيك account manager في store de partenaires، غتكون معاك واحد la personne تقدر تبقى تشوف معاك store، تشوف معاك ال ad، تشوف معاك ال produit، تشوف معاك بزاف ديال اللعبات. شكرا. من غير هادشي كامل، ملي يكون عندك شي حاجة سوليني، ولكن شوف، انا ال account manager je sais que غادي تجاوبك على جميع الاسئلة وغتتبع معاك جميع les étapes، OK؟ ولكن زعما الا كانت شي حاجة اخرى قوليها ليا، ولكن وعديني باش تسجلي هاد ال expérience و tu la partages، فهمتيني؟ واخا لا، انا I would love to. صافي، merci beaucoup اول حاجه. ثاني حاجه، هذه قضية مزيانه، يعني من حدي كنتقدم وكنتعلم شي حاجة ندير عليها فيديو ولا live ولا شي حاجه. عندي شي سؤال غنهضر مع هذاك ال account manager، وفي حاله وحالنا كاع نهضروا مع ال big boss. شكرا بزاف. انا ماشي big boss، انا بعدا في الاول ما عرفناش، انا ماشي ال CEO ديال store de partenaires. ال CEO ديال store de partenaires هو كريم الطالب، انا ال CSO، انا كندير plus la stratégie. وفي Dropify عاوتاني كيعتبروني CEO، ولكن انا je pense que plus CSO، انا plus في la partie stratégique. ملي كتشوفوا شي عرض جديد، ملي كتشوفوا شي plan marketing، غالبا كنكون انا اللي درتو. ولكن الشركات زعما صراحة راه ils dépendent pas de moi، فهمتيني؟ الشركة ديال store de partenaires راه مقيدها ومخدمها كريمة الطالب، و Dropify اللي مقيدها ومخدمها chaque jour هو معاذ الداودي، فهمتيني؟ Donc انا غير كي they pick my brain on some stuff، فهمتيني؟ وكنشوف انايا la stratégie long terme وهادي، وشنو خصنا نديرو، فين خصنا نتجهوا، شنو ال markets اخرين غادي نحلو. Thank you so much، شكرا بزاف يوسف، والله الا ça fait plaisir، merci beaucoup. رجاء، شكرا. حتى لا، بالعكس، غنمشي غير نمشي نجيب بنتي، sinon ما كرهتش نبقاو. الناس راه متمتعين، تبارك الله، شوف شحال ديال الناس عجبهم الحال. شكرا بزاف، see you next time. صافي، thank you بزاف. انا غنكمل يمكن شوية حيت صافي longtemps live، دابا شدوني، غادي نحاول ما امكن الا قدرت نجاوب. يلا سلامه، شكرا. OK، شكرا بزاف. امين، شكرا. الله يسلمك الامور، سلامه، الله يعاونك. Hi الدراري والبنات، donc شكرا بزاف بعدا بزاف للناس اللي كاينين في ال live، وسمحوا لي بزاف حيت. شحال هادي ما درنا شي live. انا نحاول ما امكن نجاوب على les questions ديالكم. واحد la question، donc علاش انا في الخليج ولا علاش زعما مزيان تبدا الخليج؟ هضر لينا على KDP. الدراري، انا راه بيني وما بين ندير e-commerce انني ندير بحال دابا، بزاف كيجي كيسولني كيقول لي: خويا شوف لي مثلا هذا الاشهار ولا شي حاجه. انا راه بيني وما بين هذا الشيء عام ونص. فهاد عام ونص من قبل، ملي كنت باقي في كندا، فاش تحولت لدبي لدابا، la plupart ديال الوقت ديالي كيكونوا غير meetings، meeting مع هاد البنكه، meeting مع هاد المدير، meeting مع هاد. OK، علاش تبدا في الخليج؟ donc علاش تبدا في الخليج؟ واحد ندير une وحده من الاسباب c'est que الناس ما عندهم امكانيات باش يشريو هاد المنتجات ديال 50 دولار، 70 دولار، 80 دولار، 100 دولار. هذا من ضمن الاسباب. السبب الثاني c'est que pour l'instant ما كاينش des plateformes بحال دابا COD Partner اللي كتقول لك راه في هذا القنت هذا انا غنعطيك المنتوج، انا غندير لك ال shipping، غندير لك ال call center، ها هو ال produit بالجمله، بيعو نعطيك فلوس. حتى انا بغيت نبدا ولكن بدون تجربه، بغينا formation شامله. la plupart ديال اللي كيقولوا هاد الهضرة هادي راه غير ما باغيش تبدا. كما قلت قبيله، بزاف ديال الناس شارحين هادشي كامل في يوتيوب. واش ضروري تكون عندي؟ كتكتبوا بزاف الاسئلة بالزربه. خي يوسف وحدك، بغيت نسولك غير على Wise، واش ضروري تكون عندي قبل نتسجل في ال affiliate؟ حيت ما قبلوش ليا الحساب. لا، ماشي ضروري Wise. تقدر تخدم غير بال CIH bank account ديالك، تقدر تخدم Payoneer bank account، تقدر تخدم بالبنكه ديالك الا كنتي في الميريكان، ولا البنكه ديالك ديال فرنسا، ولا اي بنكه نقدروا نحطوا لك فيهم الفلوس. غير النصيحة ديالي c'est que حاولوا تخدموا بشي بنكه امريكانيه، واخا تكون انت مثلا في فرنسا حل compte Wise ولا حل compte Payoneer، كنتي في المغرب la même chose، حاول تحل compte Wise ولا حل compte Payoneer. علاش؟ حيت انايا ملي غادي نصيفط لك هذوك الفلوس اللي ربحتي، هذيك 50 دولار، الا حطيتها لك في ال CIH 50 دولار، انا نصيفط لك 50 دولار غتوصلك في ال CIH غالبا 38 دولار je pense. وديك 38 دولار انت ملي تبغي تخلص عاوتاني تشري شي سلعه ولا تخلص بها الاشهار غادي تولي 35 دولار. donc في هذه اللعيبة هذه مشات لك 15 دولار، ما درتي حتى شي، ما ربحتي منها حتى شي حاجه. الصوت عيان؟ ماشي الصوت عيان، انا je pense كنهضر بشوية حيت دابا راه عندي في دبي راه 11 ونص الليل هادي، راه الا شفتو راه الظلام هنا والدار كلهم ناعسين، donc ما بغيتش نهضر بالجهد. مشى غديرو affiliate؟ كاينين جوج دول غيضافوا ان شاء الله من هنا قبل من شهر 6، وخدامين في واحد جوج دول اخرين حتى هما ان شاء الله. علاش ما كديروش product manager اللي خدام affiliate؟ حيت ما يمكنش، حيت عندنا في affiliate 14000 واحد. ال account manager maximum اللي يقدر يجيري 20 حتى 50 واحد على حسب ال sellers، حيت كاين sellers ما كيبرزطوش account manager، كاين اللي كيبرزط account manager. donc 50 seller، 14000 قسم على 50، شوف شحال جاتك من account manager. يعني خصني حتى انا خاصني ندير meuble ديال account managers، فهمتيني؟ راه جات 10، 10 هي 500، 20 هي 1000، 20 ضربها في 14، donc خاصني 280 account manager باش يجيريو الناس ديال ال affiliate، donc c'est pas possible. ال account manager كنعطيوهم للناس اللي صافي sérieux باغي يخدم. donc une fois كتاخذ le plan، كتولي basic ولا كتولي pro ça dépend، كتقدر تخدم free، تقدر دير plan free. الا بغيتي account manager كتاخذ le plan ديال 50 دولار في الشهر ولا ديال 100 دولار في الشهر. هذا ديال 50 دولار في الشهر كنصح به انا اي واحد كيدير اكثر من 50 شحنه في الشهر، حيت غير هذيك 50 شحنه في الشهر غتنقص لك انت دولار في كل شحنه، غادي تولي هذيك 50 دولار بحال ما خلصتيهاش. donc الا درتي 100 شحنه في الشهر ربحتي 50 دولار في جيبك، واخا خلصتي ديك 50 دولار وهي غاده. علاش ما كتقبلوش بسبب département؟ راه جاوبت عليها، راه كيجينا عدد ضخم ديال الناس par jour، donc ديما مديكالين. انا فيما كنطلب كنلقى واحد 3000 pending، فهمتيني؟ واخا كيخدموا، واخا زدنا الناس باش كيكونفيرميو هذا الشيء، ولكن باقي ديما كيكون التعطال، حيت ما تقدرش تكونفيرمي 300 واحد في النهار وتفاليديه. وواحد الوقيته كنا كنعيطوا كنشوفوا مثلا الواحد الا حط بانه عنده تجربه ولا شي حاجه، كتعيط ليه ال account manager كدير معاه meeting. و 300 واحد، شحال من meeting عاوتاني خاصك؟ هضر لينا على مراحل توصل بالارباح والاوقات. هادي je pense قبيلة كنت كنهضر مع رجاء وتقطع سميتو. بلاتي انا نشوف واحد القضيه. عافاكم، الى نطلبكم واحد الطلب، واش كتسمعوني دابا مزيان؟ حيت هذا ال plan اللي غنهضر فيه، je pense que بزاف surtout ديال المبتدئين ما فاهمينش ال process ديال التجارة الالكترونية في الخارج. مزيان، OK. Donc سميتو قبيلة كنت كنهضر مع رجاء، كنت باغي نشرح لها ال process كامل، صراحة تعطلنا وما قدناش الوقت نيت. OK، donc واحد القضية تيتشكاو من هاد الدراري مثلا المبتدئين بزاف، تيقول لك اودي راه علاش le produit in transit؟ مثلا ال produit خزاتو الشركة الشحن هادي 15 يوم ولا سيمانه ولا 20 يوم وما تشيباش. هي راه ماشي ما تشيباش، راه une fois ال produit كيطلع فيه ال assigned، une fois تاساينا son n'est pas filtré. بزاف قالوا لي الصوت مزيان، donc اللي ما عندوش صوت مزيان غيكون عندك التليفون عيان يمكن، ولا ما دارش les écouteurs ولا شي حاجه. اللي عنده دابا اللي عنده connexion عيانه peut-être يقدر يكون عنده سميتو الصوت ماشي هو هذا، حيت بزاف الناس قالوا لي راه الصوت مزيان. OK، donc كما قلت لكم، هنا في الخليج السيد ملي كيكوموندي السلعة عندك، كيدير عندك la commande في store ديالك. الا كنتي خدام ب Dropify و COD Partner، راه كيطيح le lien، كيطيح ال lead دقه واحده، كيطيح طق، كيطلع في COD Partner في نفس الدقيقه. واحد ال plan تقول ليه مثلا راه سميتو راه كنعيطوا ليه في نفس 5 دقائق. الصوت راه يمكن نتوما اللي عندكم مشكل، اللي ما عندوش الصوت. OK، شوف الدراري، انا غنقطع ال live، غنحيد هاد ال VPN وغنطلع عادي، je pense غادي يكون احسن من هذا الشيء كامل. OK، بواحد شوية دابا وسميتو ونطلع عاوتاني. لا لا، les écouteurs ديما كنديرهم انايا في ال live، ديما كيخدموا. بالعكس، الا حيدت les écouteurs ما غاديش تبقى تسمع مزيان، حيت بزاف الناس كيقول لك هادي الصوت مزيان. OK، الصوت هو هذاك، donc بلا ما نقطع يمكن كاع ال live هذا. OK، donc قلت لكم قبيلة ال process باش تفهموا ال process مزيان. donc ال lead الا جات في الوقيته ديال الخدمة ديال ال call center، ال call center كانوا كيخدموا من 10 حتى يمكن 6 ولا 8 العشية ديال مصر، اللي هي 10 الليل هنايا. donc حنا هذا هو التوقيت اللي كنا كنخدموا به. من بعد كنطلعنا، donc ولا ال call center كيخدم حتى 9 ل 10 الليل ديال مصر. وهذا في رمضان ان شاء الله غادي نتيستيو باش يبدا يبقى ال call center حتى 11 ديال الليل، غنتيستيو حتى 12 الليل حتى هي، واش كيجاوبوا الناس ولا لا، حيت 12 الليل في مصر راه هي 2 الصباح تما. ال plan علاش بغينا نديرو بحال هكا؟ حيت بان لينا بانه ال leads كيجيو في هذيك الوقيته، كيجيو بزاف leads كيدخلوا مع 11 12 الليل ديال مصر، حيت الناس هنا في الخليج بزاف كيبقاو معطلين. ولكن خصنا نتيستيو واش الا عيطنا ليه في هذيك الوقيته واش غيجاوبنا ولا لا، واش غيكونفيرمي معنا ولا لا. OK، الدراري مرضتوني، انا ما عرفتش دابا واش الصوت مضوبل ولا الصوت ما مضوبلش، ولا كاين 20 مرة دابا كنهضر وكنقطع عاوتاني الهضره. Anyway، انا غنكمل باش حتى يمشي الناس، راه 12 لا ربع. OK، donc سميتو عرفتي اش بغيت صراحة نديزاكتيفي les commentaires. OK، اللي دابا الا جا من وراء التوقيت ديال ال call center راه ما يقدروش يعيطوا ليه باقي، حيت مشاو ينعسوا، راه ما كاينش call center 24 ساعه. Bientôt ان شاء الله غندير واحد ال plan ديال AI خدامين عليه، اللي غادي يولي واحد ال plan 24 ساعه، باش تهضر عليه، باش ما ينقلوش عاوتاني شي حدا اخرين. وال call center خدام هذاك التوقيت اللي قلت لكم. OK، donc طاح لي تكونفيرما، كما قلت قبيلة ملي كنت كنهضر مع رجاء، الا طاح لي تكونفيرما الصباح راه كيتقاد، كيتجمع، كيمشي العشية مع 4 العشيه. الا طاح ال lead وتكونفيرما في الليل مثلا في العشيه، الغد لين مع 11 كيكون واجد، كتجي شركة الشحن كدي. Donc الخدمة ديالنا حنا راه انتهت ديال ال sales department، كتبقى الشركة الشحن كتجي تهز المنتوج ديالك وكدية، ديالك انت ولا ديال ال affiliate، كتهزو كدية للعميل. دابا ال plan كما شرحت قبيله، c'est داك العميل داك السعودي ولا سميتو، كتعيط ليه كيقول لك لا، ماشي دابا، انا دابا انا دوام، انا خدام. OK، متى نجيبو لك؟ صافي جيبوا لي الجمعه، انا ما كنخدمش الجمعه. والجمعة تعيط ليه يقول لك لا لا، انا راه سافرت مع صحابي، ولا انا راه خارج مشيت عند الاهل، ولا شي حاجه، ما كاينش تما حتى السيمانة الجايه. السيمانة الجاية عاوتاني يقدر، راه اقسم بالله الا بانوا لي orders ذاك النهار، نقول لكم كيفاش مسطي هذا ال plan. هذه شركة الشحن ووقفنا، ما بقيناش خدامين معاهم، بدلنا شركة الشحن اخرى، طلعوا لي ذاك ال order شهرين من بعد انهم تخلصوا. فهمتيني علاش؟ حيت هذاك السيد يلاه شد هذاك ال order وتخلص فيه ووصلنا الفلوس ديالو حنا. Donc راه ماشي الديليفري اللي كتعطل، راه لا في الصالح ديال شركة الشحن لا في الصالح ديالنا حنايا اننا نعطلوا. علاش؟ دابا ال order هزيناه داير على شركة الشحن، غتبقى دير ليه الاشهار، غتبيع، وراه ما كاين حتى شي فضل انه تعطلوا باش توصلوا للسيد. راه المشكلة هو هذاك السيد خاصو يبغي يشد هذاك ال order، وغالبا غادي تشوف ال orders غيبان لك وحدين تخلصوا، كيبراو تخلصوا. علاش؟ حيت هذاك السيد عيطتي ليه ولا هذيك السيدة عيطتي لها كانت في الدار، قالت لك اه صافي جيبوا لي غدا الصباح راه غنشدو، كدير ليها الصباح، كتخلص، سالينا الفيلم. ال plan الثاني، واحد المشكل هذا بصح عندنا في ما كيسموه ال affiliate، في هذاك ال product catalogue، ال produit مثلا كنحطو فيه مثلا 2000 pièce، donc هذاك ال produit فيه stock كبير كيبدا خدام. ال plan اللي لاحظت c'est que ملي كنحطو داك ال landing page في Dropify كتكون ناضيه وكتكون جديده، يلاه produit تحط وتحطت ال landing page، كيمشيو الدراري كلهم كيخدموا بنفس ال landing page. هذاك stock شنو كيدير؟ يومين 3 ايام مشى داك stock. وشي مرات واحد le produit، غنقول لكم كاع شنو ال produit، واحد la lampe، وحق الله الا بان لي order داز، حيت داز في واحد ال groupe ديال discussion مع ال fulfillment. هذوك ال fulfillment حبسوا ال order، كتبوا ال account manager، قال لها واحد ال order فيه 150 unités، واش ياك ما كاين شي مشكل؟ ياك ما حط ال order غلط؟ عاود ما يدير 150 في ال price دار 150 في l'unité، في ال quantité. وشفت l'account manager جاوباتهم، قالت لهم ودي هذاك راه شي قاعة الافراح، واش قاعة الافراح ولا شي restaurant، je pense غالبا قاعة الافراح، شي واحد شي traiteur يمكن اللي commanda 150 حبه. Donc انت راه تقدر تدخل stock available فيه مثلا اكثر من 500، باق صافي مشى داك الشيء. فهمتيني؟ راه اذا ما بغيتيش تطيح اطلاقا في هذه الحالة ديال stock انت كتحكم فيه، خاصك تاخذ stock ديالك انت بوحدك. ماشي راه حنا sales department راه ما كنصنعوش ال produit، ماشي انت كدوز، كيدوز ال lead ديالك وكتصنع. عندنا ماكينة كيطيح فيها ال produit، كيتصنع وكيخرج وكيمشي تشيبا. OK، بزاف كيقول لك ال problème شي واحد جوج نفس بجوج بهم نيت عاوتاني. راه المشكلة الدراري ملي كتهضر دابا الصوت مزيان. دابا المشكلة ما كنبغيش ما نبقاش نشوف. دابا ابراهيم عيط للشجر، واش بغيتي نبلوكيك ولا بدل ال connexion ولا شي لعبه؟ راه حيت الناس اخرين عندهم connexion مزيانه كيسمع مزيان، نتوما ما كتسمعوش مزيان. المشكلة c'est que ملي كتوقفوني بحال هكا ما كنبقاش عارف انا فين كنت كنهضر كاع. الصوت ناضي. OK. قلت لكم ديال في l'affiliate راه واخا يكون ال produit فيه 1500 حبه، وهذه اقسم لكم بالله الا بصح، produit كتكون فيه كنشوف ال quantité 1500 unités. 3 ايام ما بقاش، سالات هذيك 1500 unités. وغالبا هذيك الساعة كيجيو شي وحدين كيقول لك اودي حتى انا اللي اليوم ما تفلفلاوش. راه ماشي الديليفري اللي فيه مشكل، المشكل هو انه ال produit ما خرجش. ولكن une fois يبان لك هذاك ال order تاساين خرج، راه خرج، فهمتيني؟ الى سميتو لا ما تبرزت، c'est ça. donc الى سميتو الى ما خرجش ال order راه هو فين كاين problème ديال سالا stock. ولكن راه هذه القضية راه ما نقدروش نديروا لك شي حل اخر. راه كما قلت لك، راه ما كرهتش تكون شي imprimante تما تلوح لي انت ال lead كما كنديروا دابا وتصنع هذاك ال juicer ويخرج ال juicer وديما يبقى داك الشيء continu. الحاجة الوحيدة اللي كنديروا باش ما يكونش عندنا rupture de stock، الدراري كيخدموا ال affiliate غيلاحظوها، c'est que ال produit كيمشي out of stock واحد 3 4 5 days كيطلع عاوتاني stock la plupart ديال الوقت، حيت la plupart ديال الوقت في COD Partner داك المنتوج اللي كنصيفطو في l'affiliate كنصيفطوه في البحر وكنصيفطوه في سميتو بالطياره. donc كنصيفط واحد la quantité في بالطيارة وكتمشي معاها quantité كبيرة بالبحر، فهمتي؟ وشي مرات كيسبق ديال البحر، كنصيفط للبحر كيبقى شويه، كنصيفطو ديال الطياره. لا، علاش الطياره؟ حيت الطيارة عندنا مثلا حنايا ال réservation اللي عندنا في الطيارة كيكون غير الخميس. راه هذه عاوتاني سؤال عاوتاني. انا اليوم انا نهضر لكم غير على المشاكل ديال COD Partner. شي مرات كيكتب لي شي واحد كنعرفو كاع كيقول لي راه السلعه، علاش السلعه؟ راه سولت ال account manager قالت لي راه غادي تاخذ 20 يوم. راه حنايا راه ما بغيناش نكذبوا، حيت الطياره تاخذ سيمانه، هاد معروف، سيمانه من تشينوا لهنا. ولكن من هذيك الطياره، donc السلعة ملي كتحطها في الطيارة باش تخرج من هنا توصل سيمانه. ولكن راه انت الا زقلتي هذيك الوقيته فين كنصيفطوا حنايا السلعه، يعني كونفيرميتي la commande ديالك. ملي بعدا كتكونفيرمي la commande ديالك، راه غالبا surtout في هاد les mois، les derniers mois، شهر 1 وشهر 2، راه ملي شهر 1 بعدا كتخدم شهر 2 وهذا الشهر هذا، ملي كنبغيو نكومونديو le stock ديالك غالبا راه خاصو يتبرودويا حيت ما كايناش السلعه. وغالبا راه غيكونوا قالوها لك ال sourcing، كيقول لك اودي راه le produit مثلا it will take، الا كانت كبيرة غيقول لك، يقول لك it will take. كاين برودويات، والله الا عندي برودويات ما كرهتش نجيبهم لكم affiliate، يقول لك 40 يوم ديال ال production، فهمتيني؟ غير باش تجيبو. donc ما غادي يوصل في 40 يوم ديال ال production وخاصو عاد باش يجي عندنا، عاد بعدا تبرودويا. كان stock ديالك اسيدي، انت كنتي مزهار، هذاك ال produit لقيناه واجد، شراه هذاك، شريناه مثلا عند l'usine ولا عند شي wholesaler تما في شينوا، شرينا هذاك ال produit، راه خاصو وقت باش يوصل عندنا حنايا ال warehouse عندنا. ماشي داكشي سحر، غدير الطاقه، دير الطاقه، يخرج السلعة في سلبيه. السلعة خاص تشرى، تجي عندنا ال warehouse، خاصنا نقلبوا السلعة واش مزيانه ولا لا، باش ما نصيفطوش ديك السلعة حتى للرياض وتبدا ترجع لك وما تبيع حتى شي حاجه، يمشيو لك فلوس. خاص السلعة تقلب كلها، خاصها تباكيجا مزيان. راه الا شفتوا غير ال packaging ديالنا، راه ما عمر شي شركة وراتكم packaging جاي من الشينوا بال COD تخربيق، COD Partner وهادي وقعدوا داكشي، حيت عندنا حنا ال warehouse عندنا ديالنا ديال ال team ديالنا. راه كاين اكثر شي 15 واحد غير في الشينوا، الخدمة ديالهم يجيب السلعه، يقلبها، يحلها، يقلبها كاملة واش مزيانه، يجمعها مقاده مزيان، الكرتونه مقاده مزيان، يدير لها l'emballage باش ما تدخلش، ما يكونش فيها الماء ولا شي حاجه، يدير لها دوك القنات باش الكرتونه ما تعواجش ولا شي. دابا واخا يكون عليها الثقل عاد باش كتصيفط. وإلا تصيفطات خاصها تهبط عاوتاني في، خاصها الديوانه عاوتاني في السعوديه، خاصها تخرج من تما، خاصها ال transport عاوتاني لعندنا ال warehouse. الا وصلت لل warehouse، شي مرات عاوتاني راه كتوصل لل warehouse. بزاف مرات كيجي كيتشكل لي شي واحد كيقول لي اش من ال produit، كيقول لي هذا ال produit، كنقول له راه بانت لي دخلت البارح يمكن ولا اليوم، حيت ملي كتدخل في ال warehouse نفس الخدمه، double verification، السلعة كتقلب، كيتحسب SKU by SKU، طا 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 طا، OK 100 حبه، ياك ما هز شي واحد في الديوانه شي حاجه، ياك ما شفر شي واحد، فهمتيني؟ حيت هذا هو، هذه هي la logistique، فهمتيني؟ sinon غنهز كرتونة من تما كما كانت عند شي واحد كيبيع في الشينوا، نهزها ونصيفطها لك ونحطها هنايا ونبدا نهز وحده بوحده بوحده بوحده. ماشي ديك الخدمة اللي كدير. كنحاولوا ما امكن نديروا خدمة وقاده. OK، donc السلعة كتقلب في الشينوا، هذا كياخذ وقت، ولكن ça garantit انه السلعة ديالك. توصل مقاده للسعوديه. وملي كتوصل للسعودية كنقلبوها عاوتاني واش ما كاينه شي وحده مهرسه، حيت الا كانت شي وحده مهرسه ولا ما وصلتش السلعة كاملة خاصنا نرومبورسيوك عاوتاني. Donc عوض نتايا كنتي خلصتي 200 بياسه ولا 100 بياسه وصلت 196، خاصنا نحيدو لك هذاك الربعه. فحمقتوني، واش ما عرفتش الصوت مقاد ولا الصوت ما مقادش، مشكلة صافي. دابا شي حد كيقول لك désactiver les commentaires، يعني راه كيسمعوا مزيان، وشي حد كيقول لك الصوت ما عندهمش مزيان. OK، donc هضرنا على المشكل ديال هذا الشيء، هضرنا على المشكل شي واحد كيقول لك ديرها ما كيبراتش ولا ال warehouse قاد. OK، انا نحاول شوية نبقى نجاوب عليكم. كاين بعض المنتجات sales département ما كيتوفرش على المعلومات. C'est vrai، فهمتيني، ما غاديش نكذب عليك. كاينين منتجات، حيت الا لاحظتوا في ال product catalog كانت عندنا في السعودية مثلا، غير في السعودية اقل من اش كانت عندنا غير شي 50 ولا 60 produits يمكن، باش تطلع في 3 mois، فهمتي، je pense ولا دابا شي 220 ولا 240 غير في السعوديه، راه ماشي ساهله، فهمتيني، راه c'est tout un process. راك الا عقلت واحد الوقيته راه كنا حبسنا التقياد كاع باش يتزاد عندنا كاع الواحد في son département، واخا يبغي يخلص، واخا عنده تجربه، واخا عنده، قلنا لهم حبس حتى كبرنا ال team ديال كلشي، فهمتيني، وحلينا البيرو ديال اكادير. OK، شوف انا نمشي نشوف les questions، الناس اللي ils ont pris خداو الوقت بعدا حطوا ال questions. هضر لينا على طريقه ال ads في سناب، واش كتطبعوا اللوغو ديال فادر شوب في ال package؟ لا. OK، المهم حاولوا تحطوا لي les questions ديالكم في هذيك اللعيبه، باش حيت ملي كتقرا les commentaires دغيا كيطيروا les questions. واش كنطبعوا حنايا اللوغو في ال product تما؟ لا، حيت شركة الشحن هي اللي كتصيفط، صافي، absolument rien ندير انني ندير فيها اللوغو ديالي. يعني بحال قلتي ما يكون كنت انا كنشحن، oui غادي ندير فيه اللوغو ديالي، ولكن انا ما كنشحنش في هذيك الدوله، ça fait pas de sens انني ندير فيه اللوغو ديالي في ال packaging ديال الشركة ديال الشحن. وشنو كان السؤال الاخر؟ كان على سناب. سناب الدراري، فيسبوك ال ads، فيسبوك ads. هذاك النهار بغيت ندير لكم غير فيديو وجاني داكشي كله بدل، ما شحال من تخربيق كنمشي نقلب عليها في يوتيوب باش نشوفها، غير باش نشرح لكم كيفاش تفيريفي ال domaine. وحق الله العظيم ما جاني كلشي داكشي مبدل. راه انا بيني وما بين لونسي شي ad فيسبوك ولا سناب ولا تيك توك ولا اي بلاصة راه مده، فهمتيني، ما اللي كنت كنتيستي انا الخارج. Donc ما تجيش تسولني دابا كيفاش غندير لهادي ولا كيفاش غندير لهذا. راه غير dernièrement عرفت هذيك انه عاوتاني بدلوا ال conversion فيسبوك، تا كنت جالس مع ال technical team ديال دروبيفا، قال خدامين على l'application ديال فيسبوك conversion API. قلت كيفاش فيسبوك version API؟ قال كدير تبدل داكشي، راه من هنا لشهر 6 ما غاديش يبقى خدام هذاك البيكس العادي ديال فيسبوك. حيت صراحة la plupart راه عارفه، c'est que je pense que الشركة الوحيدة اللي مواليها ما خدامينش اطلاقا تجارة الكترونيه. النهار كامل كنباسيه باش نشوف شنو كندير انايا، بزاف المرات في النهار هي كنشوف نهضر مع ال team علاش من product نجيبو لكم في l'affiliation، كنجلس نهضر عاوتاني، نديرو اجتماع مع ال call center، نشوف واش كاينين des choses à améliorer، كيفاش اميليوريهم، شنو دار. كنشوف غالبا la partie IT، la partie stratégie، فهمتيني، ما مساليش ندير ال ads ولا نطلقهاش. Donc si تمشي تكتب في يوتيوب، كتب في يوتيوب كيفاش ندير ال ads ولا كيفاش ندير شي plan ديال السناب، ورتب la date، شوف فيديوهات جداد، غادي يعطيك معلومة peut-être صحيحه على انه تجو تسولني انا. فين كاين المقر ديال الشركة ديال سعودي بارتنر؟ كاينه في الامارات، كاينه في ال UK، كاينه في مصر، كاينه في المغرب، كاينه في هونغ كونغ. عندنا خمسة ديال les trade license. شكل انا واقف. شحال اقل مبلغ كتصيفطوه بالنسبة لل affiliate؟ واش حتى. يكون عندك 100 دولار. لا، so the partner يكون عندك 20 دولار غنصيفطوها لك. ما عندناش هذيك زعما اقل سميتو، خصك توصل ل 100 دولار باش نصيفطها لك. بالنسبة للصيدله، واش ضروري DAP او ترخيص من وزارة الصحة باش تخدموا على الخليج بحال قطر، السعوديه، الامارات؟ كيخصك يمكن شي certificat spécial الا غتخدم على شي product spécial. هذاك غالبا دوك les products spécial غتحطهم عندنا في sourcing، غنقول لك دير لا شي produit فيه شي كذوب ولا شي produit ديال produit sexuel ولا produit ديال الماكلة كتاكل وكتولي سوبرمان ولا شي لعبه. هذوك les produits غالبا غتحطو عندنا يقول لك unsupported. تقدر تحطو عند الشركات الاخرين يقدروا يجيبوه لك. حنايا كنحاولوا ما امكن نبعدوا من هذوك المنتجات. تبقى فين عندكم بيرو اكادير؟ البيرو عندنا في اكادير راه لا يستقبل الناس. راه البيرو في اكادير فيه ال account managers، فيه ال support account managers وال IT، فهمتيني؟ في اكادير عندنا جوج بيروات في فونتي، فهمتيني؟ deux bureaux ملاصقين نيت، فيهم je pense دابا تكون شي 30 واحد. بال recrutement دابا اللي خدامين فيه غادي تولي une quarantaine، 40 واحد. We can't downgrade from start plan to the new؟ لا، ما تقدرش downgrader le plan، حيت كيفاش غادي تحسبها؟ واش خصني نشوف انا شحال درتي ديال المبيعات. هذيك 25 دولار بعدا downgrade ديال ال refund وسميتو راه فيها un grand problème. راه انت ملي كتخلص 25 دولار، Stripe كيدي 5%، وهذيك 5% ما كيعاودش يرجعها ليا ملي كندير لك انا refund. Donc كي غادي دير لها؟ الفكرة اللي كنت قلت لل support، هذه النقطة ناقشناها، c'est que الا الواحد ما خدامش مزيان بال store ديالو Dropify، هو كيخلص 25 دولار كيدير فيها، يكتب لل support، ال support غادي يديروا ليه واحد القضيه، ديك 25 دولار اللي خلصتي نتايا غيحسبوها، غيشوفوا بقات لك 14 دولار، يقول لك OK، غنعطيك 3 mois، ها هي 3 شهور عندك هذاك ال plan ديال 6 دولار بلا ما تخلص. OK، كاين مشكل في الديليفري، تيبان بلي ال livreur خرج بالنهار وما يبانش واش تليفرا ولا حتى كدوز 15 يوم. هذا الموضوع راه هضرنا عليه. راه الديليفري راه كيتحكم فيها العميل. راه العميل كتعيط ليه، غتلقى 15 ليل، هذيك 15 ليل تيفراو جوج. بعدا السعودية ديليفري غالبا maximum، à part كنهضر على la moyenne، يقدر يكون عندك ديليفري طالع بزاف، يقدر يكون عندك produit ات شو عندهم فيهم ديليفري 95%، وكاين produit ات كيكون فيهم ديليفري 50%. ال average كطيح في هذيك 60، 58، 59، 60%. هذه هي la moyenne باش كنساليو الشهر. Donc انت غتصيفط 10 كيليد، في 10 كيليد 6 اللي غادي تليفرا، ولكن دوك 6 راه بحال والو جوج اللي غيتليفراو الغد لين ولا في هذوك اليومين 3 ايام، فهمتيني؟ Ça dépend bien sûr عاوتاني فين كاين ال client ديالك. خرجت السلعة عندنا حنايا مثلا في الرياض، باش توصل للدمام ولا شي قرطه حنا في السعوديه، راه السعودية راه كبيره. راه السعودية غير في الرياض من القنت للقنت كتبقى في الطريق شي مرات ساعة ونص باش توصل، باش تمشي من هذيك الدار البيضاء ولا شي حاجة la partie جديدة ولا جهة المطار عندهم غير في الرياض، خليك انت تمشي لشي قنت اخر. Donc ça dépend المسافة وداك الشيء، ولكن غالبا ça dépend بالعامل. كيقول ليه بلاتي، حكا بلاتي، خليني بلاتي حتى السيمانة الجايه، حتى الغدلين، حتى بعد غدلين، حتى كيتشدوا. حيت انا في الامارات مخلص ال produit، شي مرات كيعيطوا لي كيقول لي راه عندنا واحد ديليفري غنجيبها، كنقول له الدار ما كاينش في الدار حتى الغدا، واش تقدر تجيبها لي غدا ولا بعد غدا الصباح؟ كيقول لي OK. كتقول ليه صافي الصباح، كيقول لك الصباح صافي، الصباح كيجيبها لك، كيجيبها وانا راه مخلص، donc ما عنديش فيها زعما ال transaction. شنو هي الدولة في الخليج اللي الديليفري فيها طالع، اللي طالع فيها الديليفري بزاف وال confirmation بزاف؟ هي الكويت وقطر. هذا الكويت ال confirmation ديالها ساهله، ال average عندنا 70 حتى 80% ال average. يقدر produit يتكونفيرما لك في الكويت 100%، تحط 10 كليريد يتكونفيرما 10، والديليفري غالبا غير كيبراو 7 غالبا. شي produit غتكون ديليفري فيها اكثر، ولكن ال average في الكويت هو كدير 60 70%. OK، واش possible ندير plusieurs stores ب un seul Dropify compte؟ هذا باقي اللعيبة ما عندناش. حيد ال AirPods. خافنا حيد ال AirPods وتقول لنا عاوتاني هادي شهر مازال request في l'affiliate. انا حيدت ال AirPods، دابا كتسمعوني احسن؟ ابا كريم، قول لي الله يرحم باك، واش كتسمعنا مزيان؟ راه كاين شي وحدين كيقول لي ما كيسمعش مزيان، شي وحدين كيقول لك كتسمع مزيان. دابا مزيان؟ دابا احسن من قبيله؟ يلا سير، انا غنبقى ن continuer نجاوب. صافي، top. قالنا ال CEO راه الصوت ناضي، راه الصوت مزيان. parfait، يلا المهم بقاو تسولوا. دابا انا نمشي نشوف عاوتاني الاسئلة ديال الناس اللي عندهم منتوج في المغرب، كيفاش تقدر تبيعو في الخارج؟ هاد القضية باقي ما كنديروش، باقي ما كنديروش المنتجات من المغرب للسعودية ولا شي حاجة اخرى. نتايا تقدر تشوف ارامكس واش يقدروا يجيبوا لك السلعة اللي عندنا. Pour les résidents en France en CDI doivent créer une entreprise individuelle. Du coup, il faut inclure, كيفاش il faut inclure les impôts dans le coût global. Avez-vous des idées pour optimiser ce business depuis ce pays؟ نوار، واحد القضية c'est que تقدر تكري business في شي بلاصة اخرى، تكري business في الامارات ولا شي دابا ولا تكريه مثلا في، نقول لك، في المغرب، mais تقدر تكري شركه. واخا ما فهمتش مزيان السؤال. Il faut inclure les impôts dans le coût global ديال ولا les impôts في everywhere، فهمتيني؟ Mais y a beaucoup de méthodes باش optimiser les impôts ديالك. تقدر دير شركه، ماشي غالبا ماشي في فرنسا، حيت في فرنسا انا عارف عندكم corporate tax عندكم طالع بزاف، ال individual tax طالع عندكم بزاف. peut-être يمكن امستردام ناقصه، ولا تشوف كاع دوك الدول اللي عندهم ما كاينش taxe في l'Europe، هذاك ليتفيا يمكن ولا قبرص ولا ما شنو. كاين شي دول في l'Europe ما كاينش، كاين no corporate tax، كيدخلوا الفلوس لهذيك الشركه، انت كتعاود تخلص الات وتخرج، كيبقى الفلوس ديالك تما، كتقدر تاخذ dividende. ملي كتاخذ dividende كتخلص 10% ديال الضريبه. Mais انا راه ماشي expert في هذا الشيء، من الاحسن تشوف مع شي comptable ولا شي حاجة اللي expert. Produit، كيفاش نعرف خدام من بعد test؟ كيفاش نعرف le produit خدام test من بعد؟ غدير test، غدير landing page، غتطلق ليه ال ads، غتشوف واش خدام produit ولا لا. ما كاينش مصعب. J'ai créé les comptes sur COD Partner et Dropify. Mon compte a été validé sur COD Partner, mais pas encore sur Dropify. نوار، هذه ما يمكنش، حيت Dropify ما كتطلبش. Dropify كتجي كدير السميه، الكنيه، النمره، هذه كيعطيك الكود، كتدخلو، كتدخل. من بعد انت tu as le choix de باش تخلص ولا لا. Peut-être بغيتي تقول COD Partner اللي باقي ما فاليداوش ليك ال compte. الا بغيتي ت accélérer، بغيتي تسنى حتى يفاليديوك ال compte، تسنى حتى يفاليديو لك le compte. الا بغيتي تخدم l'affiliate، خاصك تاخذ un plan paid في Dropify. Une fois تاخذ le plan، واخا يكون ديال 6 دولار هذيك، واخا يكون ديال 5 دولار 99، une fois تخلصوا، صيفط ال support ديال Dropify، قول لهم ودي راه دفعت، حليت انا compte ديال COD Partner، باقي ما طلقوهش ليا، عافاكم طلقوه ليا وديروا ليا فيه ال affiliate. Quotation مع الدراري، حاولوا تكتبوا كلشي بالعربية ولا كلشي بالفرنساويه ولا الانجليزيه، حيت كتخلط. كتولي درت quotation مع team sourcing دولار 32 غير الشحن الجوي، ما فهمت حتى شي حاجه. Bonjour سي يوسف، واش كاع les products d'affiliate دايزين من test؟ حنايا ما كندوزوش صراحة les produits ديال l'affiliate من test، فهمتيني؟ La plupart ديال les produits، ال team في China كتعطيني une liste، كتقول لي هذا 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 راه trending products مثلا هنايا، راه خدامين مزيان هنايا، soit ال FBA soit ال dropshipping. كنشوفوا ال products، كنقول لهم OK، بغينا هذا، بغينا هذا، بغينا هذا، شحال ديال ال quantité اللي بغينا؟ واش بغينا نصيفطوا un stock by air بالزربه وواحد by sea؟ شي مرات واخا يكون اول مرة غنحطوه لكم في l'affiliate، كنصيفطوه بالبحر. الا كان produit مثلا ثقيل، كنقول ليه صيفطوه غير بالبحر حتى هو كان يوصل. هذاك علاش غتشوفوا كل سيمانه كيتزاد واحد ثلاثة ديال les produits، اربعة ديال les produits، خمسة ديال، كل سيمانه كيتزادوا products جداد. Bonjour سي يوسف، واش كاع ها هي هذا كيفاش هضرني على طريقه ال ads؟ صافي، هادشي جاوبنا عليه. كاين مشكل في stock ديال products ديال l'affiliate، كيكون طالع en stock، كتجي تخدم عليه كتلقى out of stock. Normalement نديرو عدد البيسات اللي بقاو. هاد القضية ما نقدروش نديروها. انا كلشي باغي يديرها في الشركه، انا كنقول لهم لا، فهمتيني؟ علاش لا؟ حيت غادي نولي انايا كيقدر يسباي شي واحد على هذاك ال product. نقدر انا غدا نعطي شي واحد من ال team عندي في Dropify، نقول لهم ندير واحد سكريبت ساهل، يبقى يسباي على ال produit، تاك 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 تاك، OK، هذا ال produit كتباع فيه قد وقد، نمشي نجيبو انا ك seller ولا نجيبو كشركة منافسه. Donc دايرين لكم هذيك اللعبة ديال راه stock فيه بزاف ملي كيكون بالخضر، moyen ملي كيكون بالزرق، وقرب يسالي بالاحمر، فهمتيني؟ وكما قلت لكم قبيلة راه ما يمكنش، راه واخا نجيب لك 15,000 حبه نحطها في stock، الا سالات راه سالات، فهمتيني؟ انا اللي كتسالني c'est que قبل ما تسالي كنكون صيفط انا stock. غالبا les produits غير كيطيح، راه كل plusieurs fois par في السيمانة كنديرو meetings مع ال team ديال اللي مقابلين داكشي، كيقول لك هذا ال produit ها شحال قد فيه باقي فيه ديال stock، ها شحال وحده تباعت فيه last 3 days، شحال وحده تباعت فيه last week، شحال وحده تباعت فيه last 2 weeks. On suggère اننا نجيبو قد قد، وكدوز la commande وكيصيفطوها لنا من الشينوا. بالنسبة l'affiliate، شنو هي المصادر اللي تخلصوا بها الناس؟ انا من تونس، كنخلصوا ببنكه. عندك Wise اسهل، ما فيهاش ال fees، ما فيها حتى شي حاجه. عندك Payoneer، غنصيفطوا لك حنا من Wise، donc غالبا غيمشيو لك ال fees ديال Payoneer. عندك بنكه في تونس ولا عندك بنكه في المغرب ولا في الجزائر ولا في المريخ، à part كما قلت قبيلة مع رجاء restricted countries، الدول اللي ممنوع نديروا معاهم business، واحد خمسة ولا ستة دول. كجميع الدول تعطي حتى البنكه ديالك كيدوزو لك فلوس. عندي stock عند الشركة المنافسه، واش ممكن ندوزو عندكم؟ يعني ما كاين حتى شي مشكل. مش ما عرفتش هما الناس كيتكلفوا به ولا حنايا نقدروا نمشيو نجيبوه من عندهم. باش تفعل حساب ODP affiliate، انا عندي store في Dropify، هضرت مع ال support وباقي عندي 10 ايام وكثر، ما يمكنش. اشرف، اسمح لي ولكن ما there is no way. اذا خلصتي ال compte Dropify، صيفطتي لهم mail في ال support، mail في support@dropify.shop، حيت شي واحد كان نمشي ندخل معاك دابا غنلقاك صيفطتيه في ال contact form ولا في شي حاجه، ما كايناش. ما كاينش هذاك الساط اللي كيتسنى يوصلوا l'email ديالك، يفيريفي واش خلصتي بصح، يمشي activer لك ال compte، ما كيوصلوش هذاك ال message. يمكن store واحد تخدم به في كاع الدول ديال الخليج؟ Oui، واحد store تخدم فيه في كاع الدول ديال الخليج. تقدر دير landing page ديال السعودية بوحده، ديال الكويت بوحده، تقدر دير landing page اللي طلع عندهم كاملين، تانستالي l'application ديال multi-currency، يبداو يطلعوا كل دولة يطلع فيها الثمن ديال ديك الدولة ولا ال devise ديال ديك الدوله. المشكل ديال stock سي يوسف، هضرنا على هذا دابا اربعة المرات. واش ممكن نبيع منتوجات طباعة عند الطلب؟ الا لقيت شي مطبعة في دول الخليج تصاوب ليا المنتوجات اللي غيطلبوا الزبائن، ولكن خصهم هما يشيبيو لك، حيت انايا راه ماشي شركة شحن. Donc هذيك الساعة soit هما يكون عندهم déjà contrat مع شركة ديال الشحن، ولا انت تشوف دير contrat مع شركة ديال الشحن ويطبع هذاك التيشيرت وتمشي. المشكل ديال الطباعة عند الطلب، print on demand، تجي تديرو في الخليج راه صعيب، حيت la base ديال print on demand c'est كيخلصك الواحد باش كتطبع، انت ما غاديش يخلصك، donc حتى يوصل عند باش يخلصك. Donc انت تطبع دابا هاد التيشيرت، طبع فيه Saudi Partner، تجي انا نكوموندي عندك 1000 t-shirt Saudi Partner size XL ولا 2 XL ولا شي حاجه، وتجيبهم ليا وما ناخذهمش، ما يشدهمش. تجي donc ال business ديال print on demand خاص يكون بالكاش، ماشي بال cash on delivery، يكون زعما prepaid. Still since a week I understand this is a customer issue, but it's normal in Saudi. Could they should be the product itself؟ ما يمكنش. ال produit assigned يعني ولا in transit، يعني راه خرج ال produit، جات الشركة ديال الشحن هزاتو، غادي باش يتليفرا. المبتدئين.